يعني ما فهمتش انا، الواحد النهار اللي يقعد فيه يجيب باه يتفرج ي reposer. فهموني واش كاين في التلفزيون دوك؟ شنو هي؟ واش بيه تلفزيون؟ هذوك صباع ولا كرعين ولا وراهم؟ راس بنادم ذم. وين؟ شوفوا مليح، عندك تشوف السماء ما تحركوا في الدار، دوك نديروا في الدار الفوق. العلم تعيط هكذا، اقعد normal يا سيدي، العلم تعيط. بصح تاع طفله صغيرة ربي، واش راح نديروا الصباح حنا؟ طفله صغيرة فيها ما با حبه تاع لوبيا، بجيت قد حبه اللوبيا تطلع الفوق، خلاص اسمع. جيب لك كتا جرني تاع التلفزيون. مسحوا انت برك، مسحوا. نمسحوا انا. ما فوتينا من مشاكل، اعطي له كتانه وخلاص، لا الهضرة الزايدة. هاك مسحوا برك وسكت علينا. نمسحوا انا، يعني برد كيما هذا الواحد مش قادر يخرج من تحت الزورق، لا اله الا الله. هذا الفرن يرقرق كلش وداير هكذا. هذا وش هي؟ débardeur. تاعي. وراه المشكل. صافي، اللي يبيع مول الحانوت، اللي يبيع القش كل سمانه عندي débardeur، وعندي كل سمانه انا شريك مع مول الحانوت، نلعب كل سمانه débardeur. واحد مسعي بيه ال potager، واحد مديرته اللماعن، واحد مديرته للطواليت. ها وهذا شكون اللي قطعوه؟ فاهم اللي قطعتيه؟ لا قطعتيه يعني ما هكذا. قطعتوش انا، ها هو. كيف انا؟ قطعوا. اما نيش تكذبها. خاطيه. يا مش بيك امك فين نقطع وانا واش داني débardeur؟ حركي وخريبي تخرب لي بعواجي. يا ابي débardeur قديمة مش قدك اصلا.